الله الله الله. ده دلع. خدي حاجه انا عايز والله بس يلا. قريب من نوني. سيب يوم. خد حاجه اتش. انا محتاج اشوف بس حاجه. هو ليه بيسيبه؟ خليك في حالك. انت ليه بتاخد سيطره اكبر من حجمك؟ ايه قرفت انك مسكت ده لا شويه؟ سنة. انت ما خدتش حاجه ها؟ يشوفوا ايه كسف ويولعوا مش بتاعتي. اللي عندي هقدمه وهكسب. هشام عرف انه مسك البوكسر بتاعي لان ده البوكسر بتاعي فعلا. ليه لسه طيب؟ قاله دلوقتي. سبت غسيل، حط ايدك فيه خرم. ايه ده؟ الله اعلم. كلوت ازاي؟ بس